السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كي دايرين الوليدات؟ كي دايرين الوالدين؟ توحشتكم بزاف. وانتم توحشتوني ولا لا؟ انا كنتوحشكم. فين ما كان نتوحشكم خاصني ولا بد نجيب الخدمه ناكلوا ونبداو نوجدوا لكم شي حاجه ان شاء الله. ايوا حنا الحمد لله راه بدا هادشي شويه كيخفف، شويه بدا كيخفف بعدا. نقولوا الحمد لله. والحوانت راه بداو كيحلوا النيغوسيوات والكوافور كلشي بدا واحد واحد كيحل، ماشي كلشي يحل في خطره ولكن شويه. المحلات ديال البيع والشراء ديال الوليدات تاع الحوايج اللباس والمكتبات، والحمد لله الحمد لله. ودابا جيتكم بواحد الفكره ثاني. راه دابا شهر رمضان واش حنا غنبقاو كورونا كورونا ما نديروش الشباكيه؟ واحد يلتزم بيتو يشوف وليداتو كلشي ونوجدوا تحليوه باش ندوزو الحريره. غنخليكم مع الطريقه ديال العسل ونرجعوا باش نوريكم كيفاش النهايه ديالو ان شاء الله. والطريقه راه 100% ناجحه، وحاولوا حاولوا تجربوه. راه ما غاديش نبخل عليكم حتى بشي حاجه. هذا هو العسل ديالي انا، ساهل ماهل، ما فيهش حتى حاجه بزاف، اللي هي واعره وكيصدق 100%. وان شاء الله بلي نبدا شويه المقروط ونبدا شويه الشباكيه وداكشي ديالي، نبقى معكم وحده وحده. راه باقي تبارك الله 13 يوم، راه باقي فيها الوقت ما نديرو. انا غنخليكم على الطريقه ونرجعوا باش نوريكم النهايه ديال العسل كيفاش خرج ليا. ودابا هذا هو المقادير ديال العسل، خليكم معايا تشوفوه مزيان. كيلو تاع السنيده، كل واحد على حساب اللي بغى. كاين اللي كيدير 2 كيلو، كاين اللي كل واحد اش كيدير. انا نعطيكم المقادير ديال كيلو السنيده. اطرو لاروب ديال الماء. هاد الزلافه هادي موين ديال الماء الزهر، ونص حامضه. ان شاء الله غنبداو غنديروها في الطاوه ديالنا. بسم الله. نديرو السنيده ديالنا تقريبا اطرو لاروب ديال الماء، وزائد الماء الزهر ديالنا. هادي ما عمرش بزاف، واحد شويه. وغنديرو نص حامضه بالجلفه ديالها، نعصروها بحال هكا بحال هكا شويه، حيت الا قويتو عاوتاني الحامض بزاف راه غادي تجي يجي قاصح بزاف، خصو يجي شويه مقاد. صافي دابا هذا هو العسل ديالنا بحال هكايا، وغادي نردو يطيب تقريبا شي ساعه الا ربع بين ما بدا ياخد اللون ديالو. وغادي تشوفوه بدا كيتقال، وغادي نوريكم بلي غادي يبدا ياخد اللون ديالو. انا غنبدا معكم وحده بوحده تتشوفوه. وهذه هي الطريقه ديالي انا ديال العسل، ساهله ماهله. كي قلت لكم سنيده كيلو، اطرو لاروب تاع الماء، تقريبا شي زلافه لاروب ما عامراش بزاف ديال الماء الزهر. الماء الزهر ونص حامضه هي اللي درت عصرتها، وكنخليها بحال هكا ونغطي عليه شويه حتى يبدا يسخن ويبدا يبولي. وديك الساعه نعريها ونخليها حتى ياخذ اللون ديالو. خليكم معايا ان شاء الله حتى تشوفوا كيفاش غادي يبدا. غنديرو فوق النار وتشوفوا كيفاش غادي يبدا يتقال. يلا خليكم معايا. وها هو العسل دابا ديالنا بدا كياخذ اللون ديالو، شتي؟ بشويه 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 تيتقلى. وهنا راه باقي شويه جاري، باقي خاصو شويه الوقت. هنا ها هو بدا كياخذ اللون ديالو. نخليوه على عافيه مهيله. دابا بلي كياخذ اللون نقصوا من العافيه، نقصوا منها ونخليوه حتى يتقل واحد شويه. اللون راه هو بدا كياخذ في اللون ديالو. يلا خليكم معايا حتى نسالي ونوريكم كيفاش ما نطفيوش عليه هو باقي جاري بزاف. هنا راه باقي شويه جاري، بلي كتحسوا به شويه عاقد عاد كنطفيو. هو حيت على درجه الحراره دابا راه شويه مجهده بزاف. كيبلي كيسكن العسل سخون كيغليه هكا، راه كتحسوا به خصو يكون نيت جاري. ولكن بلي كيبدا يبرد وداكشي كيبدا يطيح، كتشوفوا نتوما على الحساب ديال العسل نورمال، راكم عارفين. وخليكم معايا حتى الاخر ان شاء الله. خليكم معايا. ودابا خواتاتي هذه هي الطريقه النهائيه ديال العسل. ها هو كيف ما شفتوا باللون بكل شيء كيجي زوين. وغادي نجربوا وغادي نتردوا عليه في التعاليق ديالكم ان شاء الله. وبلي غنبدا ندير شباكيه وندير شي حاجه داكشي اللي كنخدموا بالعسل نوريكم ان شاء الله. والله الا هذا راه كندهنوا حتى هو به. الا بغينا ندهنوا بحال هكا شي مسيمنات، ولا ندير شي رغيفات ما مفندين في العسل بحال هكا وشويه اللوز ولا اي حاجه ولا كريب ولا اللي كان. هذا هو العسل المفضل عندي، كيجي زوين والمذاق زوين والريحه بلي بدا يطيب ما نقولش لكم على ريحه فيه.
عرفتي ريحته زوينه، كيبدا عاطي في الدار رويحه زوينه، وزعما تشهى ريحه رمضان كتبدا تدخل للدار. سبحان الله، هذا هو الشكل النهائي ديال العسل ديالي. هو راه الله حيدته من العافيه. العافيه راه باقي نتوما كيف ما كتشوفوا، وبلي كيبرد كياخذ ديك العقده ديال العسل، كيجي زوين والله. خوتي راه كيجي زوين، زعما انا مجرباه وماشي مجربه. هذا هو العسل ديال العائله وكلشي، هذا هو اللي كنديرو، كيصدق 100% وزوين بزاف. ماشي شي حاجه واعره فيه ولا شنو. كيف قلت لكم راه المقادير غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، وانتم شفتوا ما فيه والو شي حاجه غاليه والو. العسل سميد يا رب سنيده والماء الزهر ولا حامض، صافي هادشي اللي فيه. ما فيه حتى شي حاجه اللي هي غاليه ولا كيبقاو يبزروا فيه. هذا هي الطريقه ديالو، كيجي اللون وكيجي كلشي ديالو هو هذاك. اللي بغى يدير اكثر من كيلو يذوب المقادير، ماشي مشكل. اللي بغى يدير اكثر من كيلو تاع السنيده وبغى تبارك الله كتكون العائله كثيره ولا شنو، يذوب المقادير اللي درت راه كتنجح. وانايا راه تقريبا ساعه الا ربع ما فاتهاش، ولكن العافيه مهيله. كيف كنقول لكم العافيه مهيله، ما خصهاش تكون مجهده كثيره باش ما كيقصاحش وباش ما كيفيس حاشا ما يتحرق دغيا. ماشي ما خصوش يتشد فيه العافيه بزاف، خاصو تبقى في العافيه مهيله باش كيتقال العسل وكيجي زوين وكيجي حتى المنظر ديالو، اللون ديالو كيجي حتى هو زوين. كيف ما شفتوا اللون ديالو كيجي زوين بزاف بزاف بزاف، كيجي ذهبي. ها هو حيت هذه ديال اينوكس ردت عليه شويه هكا، كيجي زوين بزاف. ما نكذبش عليكم، انا نوريكم شي معايا لقات وما تشوف. انا حيدته الله حيدته من العافيه. ها هو الله حيدته من العافيه، باقي سخون بزاف كيف ما شفتوا، باقي سخون بزاف. راه كياخذ الشكل ديال العسل، راكم كتشوفوا كيفاش كياخذ الشكل ديال العسل. راه كيبدا كيبرد شويه، راه كياخذ الشكل ديال العسل. صافي هذا هو الطياب ديالو صافي. حيت دابا هو باقي سخون كتير، درجه الحراره باقا سخونه بزاف. بلي في المثل اللي بغيتي تخدم به في العشيه طيبوا مع الصباح، بغيتي تخدم به الغد ولا السيمانه انا راه كنصوبو ب3 ايام باش الله كيجي هو هذاك. راه انتم تشوفوا راه كيبدا شويه يبدا يدار. راه هو هذا، هذه العقاد ديالو بلي كيبدا يبرد راه كيبدا يتقال شويه. هو هذا العسل بلي كتحسوا به بحال هكا، ولا كتهزوا واحد المعالقه وكتحطوها في شي حاجه بارده كتشوفوا ها هو بدا كيدار. هانتو كيف ما شفتوا ها هو بدا راه العسل هو هذا. ها هو شتي كيبدا شويه يلصق، صافي راه عسل هذا. ايوا كنتمنى يعجبكم وهاد الوصفه تعجبكم ديال العسل. طريقه سهله ما فيهاش شي حاجه اللي صعيبه، ورمضان يدوز عندكم بخير علينا وعلى المسلمين كافه يا ربي. ونخليكم معايا الطريقه ديال الشباكيه غنديرها ان شاء الله، حيت انا خدامه غنديرها بالسبت. ما نقدرش نديرها بالايام بحال هكا بلي نجي ما عنديش الوقت وما كاينش اللي كيعاونني وكل شيء، والليل في ساعه كيجي ما نقدرش نديرها بحال هكا بلي نكون الله خرجت من الخدمه. السبت ان شاء الله ولا الحد انا معاكم نديروا شويه المخرقه، نديروا شويه المقروط، شويه الصفوف، اي حاجه بغيتوا اللي طلبوا من عندي الاخوات انا مستعده نديرها ليكم. ونعاد نديروا داكشي اللي معايا مره شويه بالكفته ولا الكروفيت ولا اللي كنشارك معكم رمضان ديالي عادي كواحد الانسانه اللي خدامه وكتديروا الظروف ديال الواحد اللي كيكون خدام، ماشي بحال اللي كيكون في الدار. راكم عارفين راه حتى كنجي عاد كنصوب الفطور ديالي راسي، ما كنشري حتى حاجه، كلشي ديالي ديال الدار 100%. والعسل راه غادي يعجبكم كيف ما قلت 100% عسل طبيعي وزوين، ما غاديش تندموا عليه. راه زوين بزاف، بلي كيبرد راه كيعود زوين بزاف. وحتى البنه يعجبكم، ماشي شي حاجه اللي فيه مثقله ولا شنو. مع داك الماء الزهر والحامض كتعطي واحد البنه زوينه بزاف لذيذه.
وكنتمنى يعجبكم. كل حاجه نديروها ان شاء الله بالتدقيق. ما نقدرش ندير دابا العسل وندير شباكي دابا كلشي. ان شاء الله بلي ندير الشباكيه ديالي راه غنشارككم معايا. الشباكيه الطريقه ديال الشباكيه هي راه ساهله، ما فيهاش المقادير كثيره وداكشي، وحده وحده ونشوفوا نعرفوا ان شاء الله. حيت جات هاد كورونا ما خلاتنا ما نقولوا، سدات لينا الفم، ما خلاتنا ما نديروا. وكنتمنى يعجبكم كيف ما كنقول. واختكم سماهان كتودعكم دائما وكتقول لكم سمحوا لي راه زعما هاد كورونا كنتمنى كل واحد يدوز عنده بخير وعلى خير، تجاوز علينا وعلى امه محمد كل يا رب العالمين. ويكون هاد الشهر شهر زعما الراحه وشويه تخفف علينا هاد الوباء. يا ربي تخفوا من عندك يا ربي. وكنقول لكم اختكم سماهان كتخليكم وكتقول لكم شكرا والسلام عليكم وكتسلم عليكم في الله.